الالتهابات المهبلية أو العدوى المهبلية مشكلة شائعة ومنتشرة جدا سواء عند المتزوجات أو عند البنات. سواء متزوجة أو بنت، في الفيديو هعرفك ازاي تفرقي وتعرفي نوع العدوى المهبلية من شكل الإفرازات، من ملمس الإفرازات، من ريحة الإفرازات، وكمان من لون الإفرازات. ايه سبب تكرار العدوى؟ وايه الحاجات الغلط اللي احنا بنعملها اللي بتخلي العدوى تتكرر تاني او ما تتعالجش بشكل صح من الاساس، فيبدا يحصل عندي التهابات متكرره او عدوى مهبليه متكرره؟ انا دكتوره منى السيد، بقدم محتوى خاص بالشعر والبشره والصحه بشكل عام. لو انت مهتمه اكتر تابع معايا الفيديو للاخر. طبعا انا عارفه ان موضوع العدوى المهبليه او الالتهابات المهبليه دي من الحاجات اللي بتكون محرجه شويه للبنات او الستات، فعشان كده في الفيديو انا هركز على جزئيه ان انا اعرفك من شكل الافرازات ومن لونها ومن ملمسها ومن ريحتها ان انت ازاي تبقي عارفه نوع العدوى المهبليه اللي عندك. لان لو العدوى المهبليه انت عرفت نوعها هتعرفي تعالجيها بمنتهى السهوله. مجرد ما انت عالجتيها خلاص الموضوع اتعالج، انتهى تماما، مش هيتكرر عندنا تاني. في الغالب العدوى انت مش بتعالجيها صح اصلا، مجرد ان انت بتاخدي حاجه بتقلل عندك الالتهابات شويه فبتحس ان العدوى اتعالجت، وتلاقي الموضوع اتكرر تاني بعد اقل من شهر. نبدا بقى نتكلم عن الانواع بتاعه العدوى المهبليه. انواع العدوى المهبليه 3 انواع اساسيه: عدوى بكتيريه، عدوى طفيليه، عدوى فطريه. خلاص، هنتكلم عن نوع بالتفصيل. اول نوع عندنا هو العدوى البكتيريه. العدوى البكتيريه غالبا بيكون سببها بكتيريا لا هوائيه. البكتيريا دي بتعمل عندنا افرازات بتكون لونها ابيض وقوامها مائل للسائل شويه، يعني قوامها شبه الميه او قوامها اتقل من الميه شويه. الافرازات دي بتكون ريحتها كريهه جدا بس ملهاش ريحه مميزه، يعني ما اقدرش اقول ان ريحتها شبه ريحه معينه، هي ريحه مش حلوه. كمان الريحه دي لو انت متجوزه فهي بتتميز في العدوى البكتيريه بالذات ان الريحه بتزيد بعد الانتركورس. اكتر الحاجات المميزه عندي للعدوى البكتيريه طبعا مع وجود هرش في المكان، موجود حرقان، وجود التهابات، وجود الم اثناء الانتركورس. طيب ايه علاج العدوى البكتيريه سواء بنت او سواء متجوزه؟ لو انت متجوزه هتاخدي لبوس بيحتوي على الماده الفعاله مترونيدازول بتركيز 500، زي اللبوس المشهور عندنا في الماركت اللي هو لبوس مهبلي امريزول 500. لازم طبعا تبقى متاكده ان اللبوس مكتوب عليه ان هو لبوس مهبلي. يبقى لبوس امريزول المهبلي تركيز 500. هتاخديه ازاي؟ هتاخدي لبوسه مره يوميا مساء لمده 5 ايام بس كده، وهتوقفي العلاج، وده الكورس العلاجي الكامل اللي هيعالج عندك العدوى تماما. طيب لو انت بنت مش هينفع طبعا تاخدي لبوس، هتاخدي اقراص. هتاخدي اقراص فلاجيل تركيز 500 مرتين يوميا، بيبقى بعد الاكل لمده اسبوع. اقراص فلاجيل تركيز 500 اللي هي الماده الفعاله بتاعتها مترونيدازول مرتين يوميا بعد الاكل، يعني مثلا تاخدي مره بعد الفطار ومره بعد العشاء لمدة أسبوع. طبعا الفلاجيل لما بيتاخد عن طريق الفم ممكن يعمل شوية غثيان كده، مرارة في الفم، بس الموضوع ده بيبقى أول يومين كده، بعد كده بتتعودي عليه وأسبوع والموضوع بيخلص بيتعالج، وإن شاء الله العدوى مش بترجع تاني. أي نوع عدوى أنا هتكلم عنه مش هيبقى فيه وجود لأي غسول أو أي دش مهبلي أو الكلام ده، وهنعرف إن الكلام ده غلط جدا في آخر الفيديو. تلاقي دايما العلاج اللي أنا بتكلم عنه لا إما لبوس موضعي لا إما أقراص. ندخل عندي بقى على تاني نوع في العدوى وهو العدوى الطفيلية. العدوى الطفيلية هي اللي بيميزها عندي هي لون الافرازات. الافرازات دي لا اما بيبقى لونها اصفر لا اما بيبقى لونها اخضر، وكمان اللون ده بيبقى مصحوب عندي بحاجه شبه الرغوه كده، يعني الافرازات مرغيه شويه او فيها فقاقيع صغيره. بتتميز كمان ان الريحه بتاعتها بتكون نفاذه، لكن هي لا ريحه وحشه ولا ريحه حلوه، يعني هي ريحه غريبه. تمام. والنقطه اللي بعد كده طبعا في اي زي في اي عدوى ممكن يبقى عندك هرش، ممكن يبقى عندك حكه، وزي اي عدوى بتبقى مصحوبه بالم اثناء الانتركورس. العدوى الطفيليه هي العدوى المهبليه الوحيده اللي لازم الزوج كمان ياخد معاكي الكورس بتاع العلاج، يعني ما ينفعش انت لوحدك، لان هي اصلا العدوى دي بتتنقل وممكن يكون اصلا الزوج هو السبب فيها. هنقول بقى العلاج سواء بنت او متزوجه تاخدي ايه. هتاخدي ماده فعاله اسمها تينيدازول. التينيدازول ده موجود عندنا في اقراص اسمها الفاسيجين. اقراص الفاسيجين دي بتبقى التركيز بتاعها 500. العلاج بيبقى عباره عن ايه؟ انك بتجيبي علبه اللي هي الفاسيجين دي بيبقى فيها 4 حبات، كل حبايه تركيز 500، بتاخديهم كلهم مع بعض، يعني بتاخدي تركيز 2000 من الماده الفعاله دي. نقول تاني: الاقراص اللي هي اسمها فاسيجين
دي العلاج بتاع العدوى الطفيليه اللي احنا اتكلمنا عن اعراضها. تمام. بتبداي ان انت تجيبي العلبه، بيبقى فيها 4 حبات، بتاخدي الاربعه مره واحده. في حاله انك متزوجه لازم كمان الزوج ياخد معاكي. برضو لو حاله ان انت بنت برضو بتاخدي نفس الموضوع، لان دي اقراص ما فيش منها مشكله. العلاج ده بيبقى مره واحده بس ومش بيتكرر، يعني بتاخدي 4 حبات ومش بتكرريهم تاني، ده العلاج وبيبقى كده خلاص الموضوع انتهى. ندخل بقى على اشهر عدوى مهبليه، اللي هي العدوى الفطريه، اللي هي عدوى الكانديدا. والعدوى دي على فكره مش للمتزوجات بس، العدوى دي منتشره جدا حتى بين البنات الصغيره، وبين البنات اللي في جامعه، وبين البنات اللي لسه ما اتجوزتش. تمام. العدوى دي بقى اللي بيميزها ان هي اساسا ملهاش ريحه، يعني بيبقى عندك هرش، عندك حكه، عندك التهابات، عندك حرقان، الحاجات دي كلها، بس الافرازات ملهاش ريحه. بس في بقى حاجه مميزه جدا للافرازات عندي، ان الافرازات بتبقى شبه حاجه من اتنين، لا اما الافرازات شبه الزبادي، لا اما الافرازات شبه الجبنه، شبه يعني اللي يقول لك افرازات مجبنه، افرازات شبه بيسموها اللي هي شبه الجبنه القريش مثلا، او شبه الزبادي التقيله. المهم ان هي الافرازات ليها لون ابيض مميز وقوام مجبن او قوام شبه الزبادي التقيله. طبعا مع كل الحاجات دي بيبقى فيه برضو حكه شديده والم شديد، وبيبقى فيه الم شديد اثناء الانتركورس. بصوا بقى ركزوا معايا في العدوى دي بالذات. لو انت متجوزه والعدوى دي انت حاسه انها جايالك، بس حاسه ان الاعراض مش شديده قوي، يعني الاعراض ضعيفه شويه، او حاسه ان انت مفيش مثلا التهاب شديد او مفيش حكه شديده، حاسه ان العدوى مثلا درجتها متوسطه او خفيفه، فانت تكتفي ان انت تاخدي البوس مثلا. زي البوس اشهرهم طبعا اللي هو الجاينوزول، اللي هو بيبقى عليه ورده ده. اي البوس فيه ماده مضاده للفطريه. المهم ان هو البوس ده تركيز 200، تاخدي البوسه مره يوميا لمده 3 ايام. وانت بقى بنت او انت متجوزه وحاسه ان انت الاعراض عندك اقوى من كده، يعني حاسه ان انت لا في سخونيه جامده، في حرقان شديد، في التهاب شديد، في حكه فظيعه، حاسه ان انت لا العدوى شديده المره دي، في يعني انت اكيد حاجه انت نفسك تقدري تحددي شده الاعراض عندك. تمام. ساعتها بقى هتاخدي اقراص. يعني الاقراص اللي هناخدها هتبقى ايه؟ هناخد اقراص فلوكونازول، اللي هي زي ريفلوكان، الفلوكورال، اي نوع من الاقراص دي اللي هي بيبقى فيها حبايه واحده بتاعت الفطريات، اللي بيبقى مكتوب عليها فلوكونازول تركيز 150. هتاخدي حبايه واحده، يعني مثلا انت خدتي حبايه النهارده وتكرريها بعدها ب3 ايام. وممكن على فكره تدمجي بين اللبوس الموضعي وتدمجي بين الاقراص في نفس الوقت، مفيش مشكله لو انت حاسه ان العدوى شديده، عشان الموضوع يتعالج بشكل افضل. اللبوس مره يوميا لمده 3 ايام، والحبوب او والكبسولات اللي احنا قلنا عليها، كبسوله النهارده وكبسوله بعد 3 ايام. طبعا لو انت بنت هتكتفي بالكبسولات بس، هتجيبي كبسوله تاخديها النهارده وكبسوله تانية تاخديها بعد 3 ايام، وكده يبقى خلاص. ركزي بقى معايا في الكلام الجاي ده. لو انت العدوى عندك اللي بالاعراض اللي احنا قلنا عليها، اللي هي العدوى اللي احنا خلاص عرفنا ان العدوى دي فطريه، عندك متكرره، تيجي كتير، تيجي اكتر مثلا من 4 مرات في السنه. في مثلا ممكن ست تيجي تقول لي ان هي العدوى دي بتجي لها كل شهرين، بتجي لها كل شهر ونص، فدي حاجه مش طبيعيه، مش طبيعيه نهائيا. لازم في الوقت ده ان احنا نشك في حاجتين. نشك ان احنا لا قدر الله ممكن يكون عندنا سكر، فلازم انت تعملي تحليل اللي هو السكر التراكمي اللي هو A1C، لان مرض السكر دايما بيحصل معاه ان بيبقى فيه عدوات فطريه متكرره. تاني حاجه نشك فيها ان احنا عندنا بقى الموضوع اكبر من كده، عندنا مثلا كانديدا سيستميك في الجسم، الموضوع مش على قد عدوى مهبليه. ساعتها انت لازم تاخدي علاج مضاد للفطريات مكثف، تاخدي لمده 6 شهور. متخيله لمده 6 شهور؟ ودي حاجات ستات كتير ما تعرفش عنها حاجه. ساعتها انت لازم على طول تروحي للدكتور وتتابعي معاه وتعرفيه ان انت بيجيلك عدوى فطريه متكرره بمدار اكتر من 4 مرات في السنه، وان انت ساعتها محتاجه علاج مركز. لازم طبعا تتابعي معاه، لانك هتاخدي علاج مضاد فطريات لمده بقول لك توصل لحد 6 شهور. في كل انواع العدوى اللي احنا اتكلمنا عنها لازم نعمل حاجتين مهمين جدا. اول حاجه لو انت متجوزه لازم طبعا فتره العلاج ما يكونش فيه اي انتركورس. تاني نقطه عندنا ان انت لازم كل اللبس بتاعك اللي هو الملابس الداخليه بتاعتك تبداي ان انت تلميها وتغسليها كلها في درجه الغليان، تتاكدي ان العدوى اللي فيها اتقتلت، عشان ما تبقيش انت بتاخدي العلاج وتلبسي حاجه تانية، تلبسي لبس تاني يكون مثلا اللبس هو نفسه اللي ينقلك العدوى تاني ويكرر عندك العدوى تاني. عايزين بقى نعرف ايه السبب اصلا اللي بيعمل لي التهابات المهبليه او العدوى المهبليه. في حاجات اساسيات لازم تكون عندك. اول حاجه ان لازم اي ملابس تلمس المكان ده، اي ملابس عندك تلمس المكان ده لازم تكون ملابس قطنيه 100%.
دي حاجه مهمه جدا. بس البوليستر مش مناسب للمكان ده نهائيا، غير ان هو اصلا بيعمل اسمرار في المكان. طبعا اللبس بتاعك القطن ده في الشتاء تغيريه كل يوم مره، وفي الصيف ممكن تغيريه عشان العرق والحاجات دي مش اقل من مرتين في اليوم. الكلام ده مهم جدا. لازم المكان ده دايما يكون ناشف. يعني انت بعد ما لا بعد ما تستخدمي التويلت لازم ان انت تنشفي المكان، والتنشيف يكون بحاجه منديل، مش بيكون بفوطه. في ناس لحد دلوقتي لسه بتستخدم فوطه. طبعا الفوطه دي اصلا لوحدها منبع لكل انواع العدوى والالتهابات اللي في الدنيا. لازم تكون حاجه بنستخدمها مره وبعد كده بنرميها. لازم التشطيف اثناء التويلت يكون من قدام لورا، مش من ورا لقدام، لان لما بتعملي من ورا لقدام انت بتنقلي انواع بكتيريا وانواع فطريات او طفيليات اي حاجه من ورا لقدام، فطبعا بيحصل لك عدوى على طول. ولازم لو انت عندك كمان طفله صغيره لازم انت كمان تشطفيها من قدام لورا، ولازم مع الوقت تعلميها هي تتشطف بطريقه صحيحه ازاي. النقطه اللي بعد كده ان احنا لازم لو احنا بندخل حمام بره كتير، او البنات اللي هي بتبقى في الجامعه وقاعده في بيت طالبات او قاعده مثلا في المدينه الجامعيه، لازم ان انت يبقى معاكي الاكياس اللي احنا بنستخدمها. بنجيبها من في اكياس كده بتتباع اللي هي تحطيها قبل التويلت. يعني الاكياس دي سعرها رخيص جدا وناس كتير ما تعرفش عنها حاجه، وتبداي ان انت تستخدميها، لان طبعا استخدام حمام مع ناس كتير جدا دي من الحاجات برضو اللي ممكن حد يكون عنده عدوى وتتنقلك بمنتهى السهوله. النقطه بقى اللي بعد كده، ودي السبب في 90% من العدوى والالتهابات المهبليه، ان المكان ده ربنا خلقه المهبل ليه درجه حموضه معينه، درجه بي اتش معينه زي كل مكان في جسمنا. البي اتش بتاعته طبيعيه من 3.8 من عشرة ل 4.2 من عشرة. ايه بقى اللي يغير البي اتش بتاعته دي؟ هي الصابون. ان انت تكوني بتستخدمي صابون في المكان ده، بتغسلي المكان ده بصابون. تمام. ستات كتير جدا لحد يومنا ده عشان تخلص من الريحه الكريهه في المكان ده بتقوم مستخدمه صابون. الصابون ده درجه الحموضه بتاعته قلويه، يدخل بقى يبوظ لك البي اتش الطبيعيه اللي ربنا خلقها وخصها للمكان ده. مجرد ان البي اتش دي باظت خلاص، البكتيريا النافعه اللي بتحميكي اللي كانت قادره تتعايش في درجه الحموضه دي تبدا تموت، ويبدا المكان ده بقى يبقى البي اتش بتاعته تسمح بنمو بكتيريا ونمو فطريات ونمو زي ما قلنا طفيليات تقدر تعيش بقى في البي اتش الجديده. فده السبب الرئيسي للعدوى المهبليه. غير كمان موضوع الصابون، زي ما قلت في فيديو قبل كده ان في ستات بتجيب انواع غسول او تشطيف وتبدا ان هي تستخدمها وهي اصلا غير مخصصه للاستخدام اليومي، وغير مخصصه. يعني دي بيبقى فيها مواد اصلا تلعب في البي اتش بتاعتك خلاص. فزي ما قلت قبل كده في فيديو ان انا قلت الانواع اللي انا استخدمها للغرض ده. يعني لو انت متجوزه او انت بنت وعايزه تحافظي على المكان ده ريحته منعشه على طول وريحته كويسه، يبقى في انواع للاستخدام اليومي بتحافظ على البي اتش، وبيبقى كمان فيها مواد حمضيه تحافظ لي على درجه الحمضيه بتاعه المكان ده. وانا هسيب لك الفيديو في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت اسفل الفيديو. نمنع الصابون ونمنع اي غسول غير يعني مناسب للاستخدام اليومي. النقطه بقى اللي بعد كده الخرافه بتاعه التشطيف او الدش المهبلي. زي ما شفنا كل الحاجات بتتعالج، لا بالبوس، لا ممكن كريمات، لا ممكن مثلا اقراص. ما نحتاجش خالص لموضوع الدش المهبلي ده. الدش المهبلي ده كل اللي هو بيعمله ان هو اصلا بيغير البي اتش نفسه بتاعه المكان ده. في نفس الوقت انت لو اللي عندك العدوى على قد الناحيه كده من بره او من الطرف او عدوى خارجيه شويه، انت لما بتعملي تشطيف مهبلي انت بتنقلي العدوى لجوه، بتودي العدوى لحد عنق الرحم، بتعملي مشكله كبيره جدا. فاللي انا بقوله لك امنعي اي دش او اي حاجه انت عايز تستخدمي غسول، يبقى غسول مخصص للاستخدام اليومي وخلاص. الدش ده هيزود لك الموضوع ومش بيعالج اي حاجه. والخرافات بقى بتاعت انك تجيبي حوض وتحط فيه غسول ومكيال وتقعدي فيه والكلام ده، الكلام ده كله خلاص انقرض. يعني كانت اخطاء واحنا المفروض بنبطل نعملها. بس كده. اتمنى ان انا اكون لميت الموضوع من كل الاتجاهات، واعملوا اعجاب على الفيديو عشان نوصل لستات كتير وتعرف نوع العدوى اللي عندها، لان ستات كتير بتتحرج انها يعني تقول اصلا شكل الافرازات ايه. وفي نفس الوقت في ستات اصلا مش بتيجي تقول شكل الافرازات، يعني في الغالب بتبعت جوزها مثلا هو اللي يشتري الدواء. فطبعا لا بنبقى عارفين نوع العدوى ولا بنبقى عارفين اي حاجه، وبيطلع لك علاج ممكن يكون اصلا مش مناسب للعدوى بتاعتك. ومفيش حاجه اسمها ان انا العدوى اللي جات لي اخر مره انا خدت لها الدواء ده فارتحت فكررها تاني، لا، ممكن تكون عدوى مختلفه في كذا نوع
للعدوى، ممكن تكون درجة العدوى مختلفة. لازم انت تكوني فاهمة ايه اللي عندك، لان انا عارفة ان دي حاجة خاصة جدا. فانا ساعدتك في الفيديو انك تعرفي من اللي عندك ده ايه السبب وايه العلاج. فلو الفيديو ساعدك او سمعتي اي معلومة جديدة بالنسبة لك، ما تنسيش تعملي اعجاب على الفيديو وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير باذن الله في فيديو جديد.